صباح الخير أصدقائي، كيفكن اليوم؟ بتمنى تكونوا بصحة وسعادة. كم مرة سمعتوا بهالفترة إنه فلان مرضان، فلانة مقربة، فلان عم بيسعل؟ كتير أكيد. بهذا الفيديو رح إلكن الحل. مكون واحد موجود غالبا بكل بيت من بيوتنا، بس بدنا نتفق إنه بفيدنا هو جدا بالحالات المتوسطة والخفيفة يلي ما بيكون الدواء فيها أكيد وضروري. وخلينا نتفق كمان قبل ما نبلش الفيديو على شغلة تانية، إنه البرد أو الزكام منن سيئين، بيعطونا مناعة. كمان السعال منه سيء لأنه بيساعدنا على تطهير ممرات الهواء من المخاط العالق فيها. والمكون هو العسل. يا عسل! هلأ العسل فيه كتير من الفيتامينات والمعادن اللي بتهمنا، مثل الحديد، الزنك، الكالسيوم، المغنيسيوم، الفيتامين سي، وهو أصلاً اللي نحن بناخدهم لحتى تقوى مناعتنا ونقاوم كل أعراض البرد والالتهابات. في كمان مضادات أكسدة، وبما أنه أدوية الالتهابات مثل ما بتفيد بتضر، أكيد بتضر بخلايا المعدة، بتخفف المناعة كمان. فالحل الأمثل هو أنه نعتمد على مكونات الطبيعة مثل العسل. هلأ العسل له خواص مضادة للالتهاب، مضادة للبكتيريا، وخالي من الآثار الجانبية. بتقول الدراسات إنه العسل قادر على تثبيط الالتهابات. كمان هي الدراسات نفسها بتقول إنه مسكن للسعال، وفعاليته بتشبه فعالية ديكستروميثورفان يلي هو مكون شائع من مكونات مسكنات السعال بشكل عام. وبما أنه العسل بخفف من أعراض البرد والسعال، بالتالي هو بيخفف لي من آلام الصدر والإرهاق الناتج عن الزكام. كمان بيقلل من إفراز المخاط، بيرطب الحلق، بيخفف من بحة الصوت. لكن في تحذير مهم جدا، ما فينا نعطي العسل للرضع تحت السنة بسبب خطورة التعرض للتسمم. نوع معين من البكتيريا بيكون موجود بالعسل اللي بيأثر على الجهاز العصبي للرضع. وإن شاء الله دائما أنتوا وأحبابكم بصحة وسعادة وعافية. ما تنسوا تدعموا القناة بلايك، سبسكرايب، وتفعيل زر الجرس ليوصلكم كل جديد. واكتبوا لي تحت بالتعليقات إذا عندكم أي استفسار وعن شو حابين نحكي. شوفكن على خير.